اخوتي الغاليين الموجودين بالطيارة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاكل خرا، تاكل خرا، اذا انت زلمة انزل بسكول. لعابه والحسين اموت عليك، وكل ما انزل بوشنكي يم الكنيسة اتذكر من دبيتي لي عكراف وطحت على loot M4 و DP. جاي قد عكراف وحنين، ايش عنده غيرك؟ مرحبا، اخوك من العراق، نورتنا بال team. هلا والله، هلا بالزين، اخواننا العراقيين. ابن العراق يتكلم، شكو سعودي موجود بالطيارة امسح بيه القاع مسح خوش. ما لك علاقة حبي، احنا ان شاء الله اخوان و team واحد وما يفرقونا دول الزعاطير، صح ولا لا؟ وحميد ذاك يوم فاتح عام وزرقت مرته بالنعال، قالت له وياها تلعب. مرحبا اخوان، وياكم قائد الطيارة السفاح ال RP مالتي 100، اي شيء تحتاجونه بالخدمه. قائد الطيارة نعال، لعب على راسك. الله، هو انت بتسب مصر ليه؟